الو، السلام عليكم، كلشي بخير؟ الحمد لله. ايوا، كاين شي عراضات، كاين شي حداقه، كاين شي؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ ياك ما ناعسه؟ نعم. مازال فايقه؟ باش كتعجبيني، ديما كتشدي الليل بقى المعاوده، ها القصاره. كاين شي نكات؟ غير موجود. ايوا، سمعي لنا شي حاجه على الله. الو. ها. انا عندي نسمع لك. نسمع لك انا ونعاود لك. عاود. من الاخر ولا من الاول؟ نديرو ديك اللي نطولوه ونقصروه. ها؟ ياك جالسة بوحدك بعدا مرتاحة؟ الو. المهم كتهضري في راحة الله باش ناخدو راحتنا. الو. ايوا، باش نجيو عندك زيارة هلفاس، تدينا لمولاي ادريس ها تدينا للرصيف، انا نشري لك الشربيل ديال السقلي. ان شاء الله. ان شاء الله. والدار الكبيرة بعدا تهلاي فينا. ان شاء الله. وباينه فيك تانتي بنت الجواد وخيمة كبيرة. ان شاء الله. كاين شي صهد ولا والو؟ غير موجود. والصهد عرفتي جالسين بالسليب. ايوا. ها؟ هضر مع هذيك اللي حداك. شكون اللي حدايا؟ صاحبتك. والله الا هي بوحدي بالله، واش انا كرهت كون كانت حدايا عاد غادي نتوانس بيك، بتونس بيك وانت معايا. ها غني لي يا وردة. ان شاء الله. افتحي يا وردة، اغلقي يا وردة. وشنو كتمشي للجناب السبيل ولا لا؟ لا. لا. ونبقى نعيط لك انت تحجبي في الدار انا وياك بينا غير التليفون، ياك هادشي اللي كتبغي، هادشي اللي قلتي لي ديك المرة. غير التليفون، ما كاين لا rendez-vous لا والو. والو. نتعاشقو غير بالصوت. بركة. بركة. وعشقي فيا ونعشق فيك الزين. قولي لي. شنو لابسة؟ اللي كان. اللي كان هو قولي لنا شنو اللي كان. مشي الناس وانا كرهت الناس حداك. الله يستر. علاش الله يستر؟ مالي وانا عاشقك، فيها شي عيب؟ ربي خلق الزين والناس عشقوه، ما أننا كفرنا. كنتي بيتا فايقة، كنتي في شي عرس ولا ياك ما كنتي معروضة؟ بيتا كاع في شي عرس. وفين كنتي بايزة؟ نعس طاير لك. نعس طاير لك؟ وين ونس كنتي طاير لك الناس؟ ها؟ سير الله يعاوني يعاونك. مالك يسخني المقراج ديالك وصافي، ديري صبعك فيه تا تجيبيه على خاطرك وعاوتاني دوشي. ها؟ سير الله يعاونك. ديري صبعك فيه ولا جيبي شي شمعة من مولاي ادريس وكفتي بيها. نعاودو لها عاوتاني. وانا ما نويت فراقه هو اللي صخابية. بونبونة هادي راه من فاس خدمتها، قال لك كتكفت في التليفون كدير الكفتة. السلام عليكم. السلام. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شنو عندك شغل؟ فينا هو الشيباني؟ علاش؟ فينا هو الشيباني؟ رقدتيه مع المغرب كتلقاك كطبخي ليه في العشوب، تيصات ما كيعرف الليل من النهار، وانا وياك نبقاو نهضروا بالليل. مالك؟ ان شاء الله. فيه شي فلوس نقتلو ديال مو نبيعو الدار نورتو. ان شاء الله. والله تم ندوز عليه. اجي نقتلو الشيباني انا وياك، والله حي الشبابية مع راسك. مالك؟ باقا زوينة وتجيبيه ولد 18 عام. والله يستر. كيفاش الله يستر؟ انا كنهضروا في المعقول. انا ولا نجي عندك للدار في الصباح، غندوز في دير مو بالطوموبيل باش تبقاي ارملة بحال داكشي د اريتوسا، مسلسلات ديال اريتوسا. الو. الو، وين نزيهة؟ نزيهة. انا ما سميتيش نزهة. شنو سميتك الزين؟ غادي غالط. وقولي لي سميتك، نتعارفوا شي معرفة هاد الخير. بس نعس الله يهديك. والشيباني نعس تي نرقد. ها؟ وعلاش قلبك ما بغيتيش تحني عليا؟ علاش؟ ها؟ وانا خدام في اتصالات المغرب، نبقى نعيط لك نهار وليل، ما كاينش ديك درهم وتقطعات ولا message، دويتي بالخادر. ان شاء الله. ايوا شنو؟ عطيني rendez-vous بقاش نعيط لك. انا حسيت بك باغا هي كتقالي عليا وما عرفتش علاش. شتي هذاك اللي عطاك النمرة؟ مالو؟ والله ما راجل. ايوا هو اللي يكفت، حنا ما نكفتوش، حتى حنا بغينا نكفتو، راه بينا بزاف الكفايتيه، نبقاو نعطيو النمرة للدراري كاملين، وانتيا هذيك امنا الكفاته، انتيا تبقاي الدراري تشعليهم كفتو معاك. ها؟ صبعك والريح بحال الغياط. ها؟ دابا اللي شافك يتقولب معاك تقطعي الضفار باش ما تجرحيش الطبون ديالك، يعني غادي يقول هادي حادقه مسكينه، مرا ديال الدار كاع ما كتربي الضفار وهي كتكفت بهم. انزيها الزين الكبيده الشحيمه، دابا بديتي كترخى ياك، تنقول لك الحب. الو، قطعات. هادي مضروبة بفليطوك، ما نفهمش القصة ديال هادي مسكينة كاع. أولي لفتك ربيت عليك الكبدة. واخا تصمت. نعم. شوف. دخلت عليك باللي خلقنا وخلقك. هادي دعوة زوينة والله ما نزيد فوقها كلمة، يكمل. واخا تصمت. دخلت باللي خلقنا وخلقك. يعني بعد مني تقليد ليك. وانا نعطيك دعوة وما عمر ما تسمعيني. اتفقنا؟ غنشرط عليك شرط. ما تعاوديش ديري السكس في التليفون، وتهلاي في الشيباني وديري الواجب ديالك قدام الله، راه غدا كاينه الموت. الله يرحم الوالدين. تقلدي بهاد الهضرة؟ واش تقلدي بهاد الهضرة؟ الله يرحم الوالدين. غنقول لك واحد القضية، غادي نراقب لك داك التليفون، ولا عاود سمعت شي واحد تعيط لك كيتزلل عليك وانت هي كتهضري الشيباني واخا هي بالفم، والله حتى غادي ندير معاك اللازم. انا دابا تنهضر معاك، غتعطيني هاد العهد ما عمرني ما نعيط لك. بغيتك تتوبي ما تعاوديش هاد البلية، تحيدي دير ما تصبري وصلي وتتبقاي تستحلمي، ولا الشيباني يحييه الله عاوتاني يبقى ينوض ويعطيك حقك. شنو قلتي؟ صافي. كلمة ديال الرجال. مع هداني. مع هداك. قولي عطيتك عهد الله ما نعاود نديرها. عهد الله بيني وبينك ما نعاود نديرها. شنو هي؟ السكس في التليفون. اييه. قوليها، قولي ما نعاودش ندير النكاح في التليفون. وصادقيني ونصادقك، ما عمرك تعاودي تسمعي صوتي. قوليها. ايوا هادشي اللي قلت لك انا. صافي، عهد الله بيناتنا. عهد الله بيناتنا. الا خدمتي ربي يخرج فيك، وشديتي قارك راه الموت كاينه في الدنيا. هادشي اللي كاين. ايوا تحرقي في قبرك ويعذبك الله. يلا بسلامه، ها انت فيقتي كاع. حنا دعينا معاه هو ربي حيا، ينوض يبرك عليك دابا. ها الشيباني حيا، راه كلشي الاعمال بالنيات. هيا كتهضر معاه، ها هو الشيباني دابا غيمقطك باش تعرفي الشرفة الا دواو معاك التالية ديالك تيكون فيها الخير. ها الشيباني قيم وناض. ها هي باش كتقول لي؟ ما علينا. الو الو الشريف، كي داير؟ الصحة لاباس، عواشر مبروك، رمضان مبارك سعيد. سعيد وتعاود. ان شاء الله. كلشي بخير، راك في الدار ولا مسافر؟ شكون معايا؟ انا معاك عزوز، انا اللي كنت مع فاطمة وداكشي. معايا واحد vacances في الصباح، بغينا نجيو عندك، راه باغيين عندهم الخدمة، عندهم شي مشاكل بزاف. الله يرحم الوالدين، راه ديك المرة اللي جبنا لك ديك النهار الامور كلشي مزيان. وكي داير مع الصحاب؟ وكي داير بعدا انت الشريف؟ ولا لا خطيت علينا. شكون معايا بابا؟ انا معاك عزوز. شكون عزوز؟ انا اللي كنت مع فاطمة. ها؟ شكون فاطمة؟ هذيك المرأة وجيت معاك ديك المرة، جبت لك ديك المرأة اللي مشى لها الذهب وداك الشيء. لا يخطك علينا وصافي، قول امين. اقول امين الشريف. غلطة ولد القحبة كتنصب على عباد الله كدير لهم فلوسهم، غدا غادي نصب على القحبة دمك في الدار نديك ابن القوة الاخر ابن الشفار. دوي معايا الوالد ديال امك، انت فقي انت. دوي ولد القحبة، دوي ابن الشفار الاخر. الله ما ندير العير هاد الوالد ديال امك ابن القوة الاخر النصابة الشفار. ولد القحبة اعطيني الذهب، اعطيني المضمة غادي نجبدو ديريه له في الحريرة يد الميت. هذا هو ولد القحبة عندنا الوالد ديال امك. هضر دوي، مالك ساكت؟ دوي ابن النصاب الاخر، دوي. هاد القحبة هاد القحبة هاد الفقه مساخيط. واحد الفقيه كانت تدخل عنده المرأة تيقول لها حيدي السروال، الا تاقت حيدات السروال والله ما تيتفك معاه. ولا قالت له كيفاش السروال؟ ما السروال، تيقول لها راه السروال تحت الهيدوره، تيكون موجد السروال ديالو ديالو تحت الهيدوره وهي جالسة على الهيدوره. الا قالت له كيفاش الشريف السروال من السروال، تيقول لها لا راه السروال ديالك كنت نصلي وحطيته تحت الهيدوره غتكمشيه. وإلا مسكينه دارت نيه وحيدات السروال ما تيتفك معاها ما والو. هذوك الفقراء القوال تيبدا عليك كلها من هنا من لهيه، العتبة ديالكم متبوعه، قوة الصحاب والمعارف والفايده والو، عيبك تتعاودي سرك، التالي ديالك حسن من الاول ديالك، مازال عندك الطريق بعيدة، اللي حطيتي فيها يدك ما تيسخر فيها ربي، عندك العكاس غادي ندير لك قبول المرشوش اللي بغيتي، قبول الجاج جاج تبع كاس كراهية علم تكفى ترتقل فرع الصبر في المساوبه اللي لا تحت الدماء السماء والله داوي تيديك فليسات ديالك وانت تضحك. ها القرقوري تبع ولاد القحاب الفقهاء وشعبانه والنوافخ ودير الفاسوق في الصباط وعلق الحجوبه. غدا غادي تبانو في الجزيرة تيجي المعاكس. ايوا الرق الوالد ديال امك السفينة وصافي، وليتي تمشي عند الفقهاء وتيامن بهم تيشاركوا بالله، وحنا تنحارب الشرك وتنحارب الحب وديك الناس.